شنو التلفون؟ ابني شنو يصير النتيجة وين؟ بعد شهر، بعد شهر الأقل. ابني شنو بعد شهر؟ النتيجة اليوم سألت صاحبك محمد، تعرفه؟ هذا ابو عيون الخضر. ايه هو قال لي النتيجة. لا مو هذا يختلف، يعني فلوس الطلبة بسرعة. لا ماكو فلوس. بعد شهر بعد شهر. ماكو ابني، ما ابني اصطبر. تلاخ. نتيجة وين؟ اصطبر بيدي. هاي اسلامية صار لك 5 سنين بالابتدائي، هاي اسلامية. صعبة يا ابوي، صعبة، ما كل شيء اسوي صعبة. اصطبر ابني. هذا اخوك ما ادري كم ساعة وطلع من الابتدائي، هسه ما شاء الله بالكلية. ابوي صعب، شو اسوي له؟ شنو صعب وليدي؟ شنو صعب؟ اسلامية 35. مش اساس عربي عربي الحرف 50. اساس انت تحكي ها؟ تحكي تحكي عربي مع شكل. شنو حطوا بالتدريس ابني انت مو مال دراسة، انت مو مال دراسة. مو مال دراسة. حضرتك انا جيت اعطيتك النتيجة. يلا شيل، اطلع وراك، شنو هاي نتيجتك؟ يلا. يا الله.